عليكم مشاهدينا ومتابعينا. اليوم عندنا هذا التلفزيون ال LG، تلفزيون LG من الشغله انباع على السيريز، ما يتوهج السيريز نهائيا، ما يتوهج مالت يعني توهج الBTC، خلينا نقول يشتغل مره شويه ويرجع. وراح نلاحظ الصوره شلونها، نلاحظ الصوره مالته شلونها زرقاء بس بيها طقع، زرقاء بس بيها طقع. طقعة منا، شوف اللون مالته مختلف، لاحظ اللون، لاحظ اللون مالته شلون طقعة، هنايا خضراء وهنايا زرقاء وخضراء. فهاي معناته عندكم العطل الBTC مالته. فهسه راح نفتح على الBTC ونبدلها ونشوفكم شلون نمسح الشاشة. هاي طلعت عندنا 3 أقطاب BTC، راح نبدلها بوحدة. لاحظ عليها 3 أقطاب، 3 أقطاب راح نبدلها بوحدة، 3 أقطاب لازم نبدلها بوحدة 3 أقطاب. بعد ما بدلنا لها وحدة، حطينا لها وحدة غيرها، لحمناه كلها كامل. راح نشده، واخوان لازم نشغله 220، انتبهوا لازم نشغله 220 مو سيريز حتى يمسح الشاشة. نلاحظ بعد ما بدلنا الBTC مالته وشغلناه على 220 نشوف الصورة كلها شغالة زرقاء كاملة، ما بيها أي مشكلة. هسه راح نشغل لكم الصورة ونشوف الصورة مالته. الصورة مالته كلش حلوة، صورته كلش حلوة كاملة. لاحظ الصورة كاملة وكلش حلوة، والصوت كله كامل، بس مجرد انه عطل بيه الBTC مالته. مع تحيات اخوكم سعد الدليمي، تابعونا على قناة سعد الدليمي.